سلام، كي دايرين؟ بخير ان شاء الله. la vidéo لقاكم بخير وعلى خير. صراحة كنشكركم بزاف بزاف على التفاعل ديالكم في الفيديو الاخر. ما كنتش كاع بغيت نحط ديك la pièce حيت التصوير ما كانش هو هذاك. حتى هاد la pièce راه التصوير ما تصورش مزيان، ولكن ماشي مشكل. الواحد اللي كيقدر القيمة ديال الخدمة ديال اليد، كاينين الناس الحمد لله كيقدروا القيمة ديال اليد. دخلوا عندي بزاف ديال الناس ان شاء الله. كما قلت لكم الخدمة ديال الرديخ اولا السلان المورا العيد الكبير ان شاء الله باذن الله، لانه كيشد الوقت بزاف بزاف. ونشارك معكم ديك الساعة les pièces وتشوفوا كيفاش طلعوا، تاخذوها كافكار حتى على اللوينات بالنسبة للناس اللي كيبغيوها كيخيطوا لريوسهم، حيت بزاف ديال الاخوات كاينين عندي في القناة اللي هما حتى هما كيخدموا الصناعة. بالنسبة للجلابه ديالهم فهي جات فنه صراحة. انا راه التصوير ما عطاهاش حقها. خدمتها بالتنبات، درنا ليها واحد البيج كلها بال maçonneau، beige وواحد ال violet خفيف موف وفي الزيتي. درناه في الكميمات. راه déjà شاركت معكم ملي كنت كنبت في الكمام. مخدومة هكا نص طوق، داير ليها العقيق. ما جاتش trop chargée، جات هكا مهدنه، جات زويونه صراحه. من هنا كنقول مولاتها بالصحة والراحة، تلبسيها بالهنا ان شاء الله وبالتعاويده يا ربي. وحتى نتوما قولوا لي كيفاش جاتكم الجليليبه، واخا قلت لكم راه التصوير ما عطيش حقها، ما بيناش مزيان. درنا ليها هكا فتيحه من القدام، ما كتبغيش فتيحات في الجناب، ومخدومه هكا خلاص نص طوق بعقيدات بلديين وسنينات. كنخدم بعقيدات بلديين. بالنسبة للناس هكا كيخدموا ريوسهم، الاحسن تخدموا بهم، هما طالعين في الثمن صراحة مقارنة بالعقيدات الاخرين ديال الجاكار. غير هما يا زويونين، ما كي زويونين في الشوفه، صغيورين وما كيتشنتفوش دغيا، ماشي بحال الاخرين. فكما قلت لكم خليو لي ارائكم في التعليق كما ديما. شكرا لكم بزاف. بالنسبة للبنات اللي قالوا لي شاركي معنا الرشمه ديال الرديخه ولا الطرداخ، راه غادي نحطها لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي بتخدمها هكايا. الله يوفقكم كاملين، فنتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف على التفاعل والمشاهده.